السلام حبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الخدمة ديال هاد اللاقيه. الخدمة ديالها ساهله، كنخدموها في الحفظة ديال الجلابه. خواتاتي، هنايا عندي الحرير مبروم على الشعرات. هنا غادي نجي وغادي نثبت الخيط في الثوب. وهنا يا خواتاتي غادي نبدا بناء الغراز. هنا خواتاتي بنيت الهبطه ديال الجلابه على 4 ديال الغراز، اللي بغى يديرها على 5 حتى هي كتجي مزيانه. وهنايا كنرجعو في هاد الغرسه هادي وكنديرو عقده. وهنا يا خواتاتي كنرجع نعمر عادي في هاد الغراز هادو، بعد ما تكونوا عندي 4 ديال الغراز. وهنا يا خواتاتي غادي نرجع نعمر الغرزه الاولى والغرزه الثانية والغرزه الثالثة، وغادي نرجع هنايا كنبعد مسافة تقريبا ديال 2 غراز وكنعمر هنا غرزه في الثوب. وغادي نجي هنا لهذا الخيط هذا وتنعمر الغرزه الاولى والغرزه الثانية، وتنجي هنايا كذلك وتنهز هنايا غرزه كنعمر 3 ديال الغراز. دابا تكونوا عندي 3 ديال الغرزات اخواتاتي. وهنا خواتاتي هاد الغرزه هادي خليوها دائما مرخوفه شوية باش تدخل لكم برا بسهولة. وتنرجع كذلك اخواتاتي هنايا فوق هاد الغراز هادو وتنعمر، كنبقى طالعه 3 ديال الغراز ديالي، ما كنقص ما كنزيد. هنايا غادي نرجع وغادي نعمر في الثوب تقريبا المسافة اللي درت في المرة الاولى كنديرها، كنخلي تقريبا 2 الخويط باش نعمر 2 غراز. وهنايا كنرجع نعمر الغرزه الاولى والغرزه الثانية. وهنايا غادي نرجع نعمر فوق الغرز ديالي عاديين. وهنايا غادي نرجع وغادي نعمر غرزه في الثوب. هاد الخويط هذا راه كنزيروه ما تنخليوش مرخوف. وهنايا غادي نقلب الخيط الاتجاه الفوقاني هنا هكذا، ما غاديش يجينا الحبيك، خصني نقلب الخيط الاتجاه الفوقاني. وهنايا خواتاتي غادي نبدا نحبك هاد الرانده هادي ديال الحبكة الاولى والحبكه الثانية والحبكه الثالثة والحبكه الرابعة. هنايا بعد ما درت 4 ديال الحبكات غادي نجي هنايا باش نثبت الحبيك، غادي نعمر الغرزه الاولى. وهنايا كنعمر فوق الغرز اللي عمرت في داك الخويط. شفتوا خوتي المبتدئات الا ما تحكموش في الخيط كيفاش كيتلوى، ما كتجي لا عقده لا حتى شي حاجة. هنايا غادي نحلو وهنايا خاصني نخشي الخيط في هاد العوينة هادي باش كتكون ليا الغرزه. خواتاتي المبتدئات دائما الخيط حكموا باليد ديالكم، ما تخليوش يفلت باش ما يجيكمش هكذا الرانده ملويه او هذا. غادي نرجع هنا وغادي نعمر في الثوب، كنخلي تقريبا المسافة ديال 2 غراز. وهنايا تنرجع وكنبدا نعمر في هاد الخويطات. طريقه ساهله خواتاتي ديال هاد الهبيطه ديال هاد الجلابه هادي، طريقه جديدة وسهلة حتى في الخدمة، ما كتشينا الوقت. كلكم وهذا بطا خواتاتي ديال الجلابه يمكن لكم تخدموها على حتى 6 ديال الغرز، كتجي باينة وكبيره وكيجي حتى الشكل ديالها زويون. انا غير وريتكم هنايا الطريقة، يمكن لكم نتوما تخدموها على الحجم اللي بغيتو. وهنا خواتاتي بعد ما عمرت غرزه في الثوب غادي نرجع وغادي نقلب الخيط اتجاه الفوقاني وغادي نبدا الحبيك. بدينا ب4 ديال الحبكات كنكملوا بهم، ما كنزيدو ما كنقصو، كنمشيو على حساب واحد. الا خدمنا الرانده على 6 ديال الغرز اللي يمكن لينا نديرو 6 ديال الحبكات. هنا يا خواتاتي كنبقى مستمرة حتى نكمل الحبيك ديالي. المرة الاولى درت 4، حتى هنايا غادي ندير 4. وهنا خواتاتي كنبقاو مستمرين في الخدمة تنكملوا البيسه ديالنا كاملة، ونتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا من هذا الدرس هذا ومن هذا الشرح. وها الشكيل اخواتاتي ديال الهبطه ديال الجلابه ديالنا كيفاش كيجي، الشكيل ديالو زويون وسهل حتى في الخدمة، مكتشرينا اليد. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا، ونتلاقاو في درس اخر.